لأي مدى الشعارات الحزبية والوطنية هي نهج حياة وحقيقة معيوشة؟ الدولة كانت ضد حزب الكتائب وقتها. من الصعب تخلفي لبشير جميل. فريق المسيحي اللي كان متعاطف مع بشير كان موهوم، كان في حلم مستحيل. بحملوك مسؤولية حرب الجبل وما قبلت أعطي سوريا قصاصة ورق. الرئيس أمين جميل، اتركينا هالموضوع، ما تقليلي، اتركينا هالموضوع. بحروب وإيمان مع هيام أبو شديد، تنين والثلاثة 5 بعد الظهر على LBCI وال LDC.